معكم ميثود إثراء، وهي طريقة إثراء الرصيد اللغوي في تعلم اللغة العربية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ميثود إثراء. طيب، اليوم يوم الخميس، ورجعنا من المدرسة في لبع بولس جاكرتا الجنوبية، فإذا وجدنا الطريق مليء بالأمطار. طيب، الأمطار لا تزال تنزل حتى الآن في هذا المساء. الآن في السادسة، يعني السادسة إلا الربع تقريبا، وقد حان المغرب، ولكن الجو هكذا، الأمطار تنزل. لكن المنظر يعني هكذا، الأمطار والليل المصابيح كذا. شوف هنا منظر جميل جدا. شوف هنا شكرا، ونكتفي بهذا إن شاء الله، وإلى لقاء آخر.